هلا، وشلونكم حبايب قلبي؟ عساكم بخير. تعالوا وياكم نسوي أطيب كباب دجاج وبالفرن، ما يحتاج أي شيء على المنقلة، بطريقة جدا سهلة وبسيطة، وأنصحكم تجربوه لأن الطعم كان كلش طيب. هنا عندي هاي الخضروات، هسه أثرمهم محاضرة الطعام. وعندي نص كيلو دجاج، صدر دجاج طبعا مسحب وربع ليه. هسه راح أثرمهم بالمحضرة الطعام، وبعدها كملتهم حتى لا يطلع عندكم لين بهالشكل هذا، ماكو كل اشكالات. هنا عندي راح اثرم البصل والليمون والثوم، وبعدها هنا راح اضيف الفلفل الاخضر، اثرمهم محضرة الطعام واضيف فوق الصدر دجاج، اقلبهم بهالشكل هاي. وبعدها هنا عندي ملعقة طحين وملح وفلفل وبابريكا وثوم مطحون، اعجنهم واتركهم بالمجمدة او بالثلاجة لمدة ربع ساعة. بعدها هنا أدهن الصينية الفرن، وراح استخدم هاي الأكياس والقالب هذا. هنا عندي راح أطلع الصدر دجاج وراح أخليه هنا بهذا القالب، وراح أطبعه، راح يطلع عندي شيش كباب عدل ومرتب بهالشكل هذا حبايب. أخليه بالفرن وأشغل النار من جوا. وهنا شوفوا عندي الصينية كملت. بعدها هنا سماق ودهن شوية، أدهن الوجه.